السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. المهم في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 25 بالنسبه للثيرمو ديناميك، اللي هو عباره على اكزامان ديال تيفيس ترميملا 2018 2019 اللي كان عليه 8 النقاط. قال لك ان مول دان غاز بارفي، اذا ان كتساوي ليا 1 مول. مزيان. d'un gaz parfait diatomique et à l'état initial. في l'état initial عنده واحد البريسيون PA وعطانا القيمة ديال VA، الفوليوم ديالو هو 1 لتر، وعطانا القيمة ديال TA اللي هي 500 كلفن. وقال لنا subir un cercle constitué par les transformations réversibles suivantes. transformation كيدايرين réversible. المهم هادي ما بين اللي عطاني حتى في 2 هو عطاها لي هنا في 2 قال لك بلي 2 لتر ولا في بي تما، هو يمكن في بي تما تما في بي. قال لك ديتونت ايزوتيرم ما بين ليتا ا وليتا بي. اذا ما بين ليتا ا وليتا بي شنو كاينه ديتونت ايزوتيرم، يعني تي ايكالا كونستون. ما بين ليتا بي وليتا سي عندنا واحد الغوفخواديسمون ايزوبار، يعني بي ايكالا كونستون. وما بين ليتا سي وليتا ا عندنا واحد الشوفاج ايزوكور، يعني الفوليوم ايكالا كونستون. مزيان. اذا هادشي اللي عطانا هنا غادي نقلبوا الورقه باش نشوفوا الاسئله. السؤال الاول قال لك تراسي لو سيركل سويفون suivi par le gaz sur le diagramme de Clapeyron P en fonction de V. وقال لك s'agit donc cercle moteur au récepteur. الا كان ماشي مع عقارب الساعه راه سيركل موتور، كنعكس عقارب الساعه شنو كنقولوا عليه؟ كنقولوا بلي راه سيركل ريسيبتور، يعني هادشي اللي شفنا حنايا في الكور. اذا بالنسبه لنا حنايا من بعد رسموا الدياغرام د كلابيرون. السؤال واحد دياغرام دو كلابيرون بي اون فونكسيون ديال في، هنا عندنا في وهنا عندنا بي. عندنا في ا وعندنا في بي. عندنا بلي في ا صغار من في بي، وعندنا رولاسيون دو غاز بارفي ان كتساوي 1، يعني بي في كتساوي ار تي. مزيان. وكلما علات البريسيون كينقص الفوليوم والعكس كذلك. اذا هنايا بالنسبه لبي ا راه يكون بما ان في ا صغار من في بي راه يكون بي بي صغار من بي ا، يعني بي ا يكون هو الكبير، حيت هنايا في ا صغار من في بي، يعني بي ا غيكون كبار من بي بي. مثلا اختارينا بي بي هنا نجي ندير التقاطعات باش نشوف ما بين ليطا ا وليطا بي. اذا هنايا بي ا ها في ا، هنا هادشي، هنا عندنا بي بي وهنا كاينه في بي. اذا ها هي ما ديوش عليا انا راه ما ناعش، وباغي نحلو يعني نكملو علينا هاد التمارين ديال الثيرموديناميك. ما بين ليطا ا وليطا بي كيداير ترانسفورماسيون راه ايزوتيرم، كيجي داير بحال هكا. ما بين ليطا بي وليطا سي كيداير ترانسفورماسيون راه ايزوكور، يعني الفوليوم ايكالا كونستون. صافي. اذا الفوليوم ايكالا كونستون ولا البريسيون ما بين ليطا بي بعدا ما بين ليطا بي وليطا سي كيداير ترانسفورماسيون راه ايزوبار. ايزوبار يعني البريسيون ايكالا كونستون. صافي. اذا بالنسبه لهنا البريسيون ايكالا كونستون. ولاحظ معايا ما بين ليطا سي وليطا ا كيداير ترانسفورماسيون ايزوكور، يعني ايزوكور غيهبط بحال هكا، يعني ليطا سي مع ليطا ا يكون ترانسفورماسيون ايزوكور. يعني هنا خصنا نجيبوه في التقاطع، هنا يكون ايزوبار ومع ليطا ا يكون ايزوكور، يعني يجي هنا. صافي. اذا لاحظ معايا ما بين ليطا بي وليطا سي، ما بين ليطا بي وليطا سي راه ترانسفورماسيون راه ايزوبار، وما بين ليطا سي وليطا ا راه ايزوكور. صافي باش تعرف انت كيفاش يجي الدياغرام. اذا لاحظ معايا الدياغرام جا على هذا الشكل. هنا واش ماشي مع عقارب الساعه ولا عكس عقارب الساعه؟ راه ماشي، يعني مع عقارب الساعه، حتى عقارب الساعه راه كيدوروا في هذا الاتجاه هذا. اذا هذا واش موتور ولا ريسيبتور؟ راه موتور. علاش؟ حيت لو سونس دو باركور ديال هذا السيركل هذا راه اوغير، يعني ماشي مع عقارب الساعه. اي ساجي دون سيستيم موتور. صافي. اذا هو راه عباره على واحد السيستيم موتور.
الا كطلب منك التعليل غتقول له سونس دو باركور دو سيركل اي اورير يعني ال ساجي دون سيستيم موتور. صافي. هذا بالنسبه للسؤال واحد. السؤال الثاني شنو قال لنا في السؤال الثاني؟ قال لك ديتيرميني اي كالكولي لي فالور دو بي في اي تي او ايتا ا بي و سي. اذا هنايا غادي نجبدو بي و في و تي بالنسبه لكل ايتا من هذا ليزيطا اللي عندنا. اذا بالنسبه لهادو عرفتهم. هنا عندنا بالنسبه ليطا ا يعني بي ا في ا تي ا. ليطا بي عندها واحد بي بي في بي و تي بي. ليطا سي عندها واحد بي سي و تي سي و في سي و تي سي. مزيان. اذا هنايا بالنسبه ليطا ا راه عطانا بلي في ا هي 1 لتر وعطانا بلي تي ا هي 300 كيلفن. ياك هادو هما المعطيات 300 كيلفن ولا 500 كيلفن وعطانا بلي في بي هي 2 لتر. مزيان. ما بين ليطا ا و ليطا بي كيداير ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني تي ا كتساوي تي بي. تي بي شحال هي نفس تي ا 500 كيلفن. ما بين ليطا بي و ليطا سي كيداير ترانسفورماسيون ايزوبار يعني البريسيون ايكالا كونستون. البريسيون في ليطا سي هو نفسو البريسيون في ليطا بي يعني هذا هو بي بي من جبت بي بي راه هو نفسو بي سي. وما بين ليطا سي و ليطا ا كيداير ترانسفورماسيون ايزوكور يعني في ا راه هو نفسو في سي يعني هنا هو 1 لتر. مزيان. اذا هنايا غادي نمشي نجبد المتغيرات اللي بقات هنايا. هنا بقى لي هاد بي بي بقات لي بي ا. الا بغيت بي ا عندي الغولاسيون دو غاز بارفي بي ا فوا في ا ان راه هي 1 كتساوي ار فوا تي ا. انا شنو خصني بي ا. اذا من هنا بي ا اش غتساوي ليا هي ار بي ا سور في ا. هنا لابليكاسيون نيميريك بي ا شحال غتساوي ليا 8.32 تي ا اللي هي 500 كيلفن مقسوم على في ا 1 لتر هي 10 أس ناقص 3 متر كيوب. اذا بالنسبه لي هنا البريسيون بي ا شحال يساوي ليا بالباسكال بالنسبه للآلة حاسبة. فالقيمه اللي غتكون عندي بالباسكال هي 8.32 مضروب في 500 مضروب في 10 أس 3 حيت 1 على 10 أس ناقص 3 هو 10 أس 3. هنا القيمه كتعطينا 4.16 10 أس 6 هنا بالباسكال. اذا هذا هو البريسيون بي ا 4.16 في 10 أس 6 باسكال. نشوفو بي بي بنفس الطريقه. عندنا في بي وعندنا تي بي غنجبد بي بي. اذا بي بي فوا في بي ايكالا ار تي بي يعني من هنا الا بغيت بي بي غتكون هي ار تي بي سور في بي. لابليكاسيون نيميريك بي بي ايكالا ار 8.32 مضروب في تي بي اللي هي نفس تي ا حيت ترانسفورماسيون ما بين ا و بي ايزو تيرم هي 500 كيلفن على في بي اللي هي 2 لتر يعني 2 في 10 أس ناقص 3 يعني هنا غادي نقسمو على 2. القيمه اللي غتخرج لينا هي 2.08 في 10 أس 6 باسكال. هادي شنو هي؟ هادي هي بي بي يعني هنا 2.08 في 10 أس 16 في 10 أس 6 بالباسكال. هنا راه عندنا بي سي هي نفسها بي بي وهنا الترانسفورماسيون تما ايزوبار يعني بي سي هي بي بي يعني 2.08 في 10 أس 6 باسكال. دابا شنو مازال خصني؟ مازال خصني هاد تي سي. تي سي غادي نجبدها غولاسيون دو غاز بار فينيت يعني هنا بي سي فوا في سي كتساوي ار فوا تي سي. انا علاش كنقلب على تي سي يعني من هنا تي سي راه هي بي سي فوا في سي سور ار يعني من هنا شنو هي تي سي؟ بي سي هي 2.08 في 10 أس 6
بالباسكال. في بي سي هي 1 لتر، يعني 10 أس ناقص 3 متر كيوب مقسومة على 8.32. إذا من هنا شنو هي القيمة ديال تي سي بالكيلفن؟ فهنا 2.08 في 10 أس 6 في 10 أس 3 في 10 أس ناقص 3، يعني هي 10 أس 3 مقسومة على 8.32. القيمة هي 250 كيلفن. تي سي هي 250 كيلفن. إذا هادي تي سي 250 كيلفن. إذا هادو بالنسبة لتي و في و بي بالنسبة لكل ترانسفورماسيون من هاد لي ترانسفورماسيون هادو. ندوزو للسؤال الموالي. هنا غنكتب عندي ديك لي ترانسفورماسيون كي دايرين ما بين أ و بي، قلنا ايزوتيرم. ما بين بي و سي قلنا راه ايزوبار. وما بين سي و ا قلنا بلي راه ايزوكور، يعني الفوليم ايكالا كونستون. اذا بالنسبه لهنا السؤال الثاني راه خرجناه، جبدنا يعني داك بي و في بالنسبه لكل ترانسفورماسيون. السؤال الثالث قال لك كالكيلي لي كوانتيتي دو شالور ايشونج او كور دي ترانسفورماسيون ا بي بي سي اس سي ا. قال لك اون دودوير لا فالور نيميريك دو ترافاي ايشونج او كور دو سيركل. من بعد نجبدو الفالور ديال لو ترافاي او كور ديال السيركل، يعني غنطبقو البروميير برانسيپ دو لا تيرموديناميك او كور دو السيركل. السؤال 3 نجبدو مثلا الكوانتيتي دو شالور ايشونج اونتر ا اي بي، الكوانتيتي دو شالور ايشونج اونتر بي اي سي، الكوانتيتي دو شالور ايشونج اونتر سي اي ا. اذا بالنسبه لهنايا نبداو بالديفيرونسيال. بالنسبه للترانسفورماسيون ما بين ا و بي كي داير؟ الترانسفورماسيون ما بين ا و بي راه ايزو تيرم ياك، يعني تمبيراتور ايكالا كونستون. مي كتكون تمبيراتور ايكالا كونستون هنا الكوانتيتي دو شالور خصنا نجبدوها، يعني نبداو من تي ديال كي. هنا التمبيراتور ايكالا كونستون. شنو قلنا في الريزومي مثلا؟ نجبدو غير شي علاقه ديالها نجبدوها ديريكت. ترانسفورماسيون ايزوتيرم ممكن نجبدوها مثلا من لو طرافاي، حيت ايزوتيرم شنو كنعرفو حنا بالبروميير لوا دو جول؟ بروميير لوا دو جول. هنا غادي نخدمو مثلا نكتبو ليه في الاول غادي نجبدو كي ا بي. غنبداو بالبروميير لوا دو جول. شنو كيقول لنا البروميير لوا دو جول؟ كيقول لك بلي الفارياسيون دينيرجي انترن ما بين ليطا ا و ليطا بي كتساوي لك هي سي في دلتا تي، و تي كونستون دلتا تي هي زيرو، يعني هذه كامله كتساوي لك زيرو. يعني الفارياسيون دينيرجي انترن كتساوي زيرو، يعني الكوانتيتي دو شالور ما بين ليطا ا و ليطا بي بلوس لو طرافاي ما بين ليطا ا و ليطا بي شحال كيساوي؟ زيرو. يعني انطلاقا من هنا راه الكوانتيتي دو شالور ما بين ليطا ا و ليطا بي هي ناقص لو طرافاي ما بين ليطا ا و ليطا بي. ونجبدو لو طرافاي ما بين ليطا ا و ليطا بي. الفارياسيون ديال لو طرافاي ما بين ليطا ا و ليطا بي هي ناقص بي اكستيريور، هي نفسها بي دو الغاز حيت ترانسفورماسيون ريفرسيبل فوا دي دو في. هنا غادي ندخل لانتيغرال فغتكون البريسيون واش كونستون؟ لا، البريسيون ماشي كونستون. اذا هنايا غادي نبدل شنو هو بي. عندي بي في كتساوي ار تي، يعني بي راه هو ار تي على في. هنا ار تي والتمبيراتور راه كونستون كتب تي ا. هنا دي في سور في، يعني هنا الفارياسيون ديال لو طرافاي اش يساوي هو، ولا ندخل دابا بلانتيغرال يعني نخرجوا لو طرافاي ما بين ليطا ا و ليطا بي راه هو ناقص ار تي ا اللي هي كونستون. هنا لانتيغرال دي في سور في ما بين ليطا ا و ليطا بي، يعني هذا شنو هي ناقص ار تي ا. هنا لانتيغرال دي في سور في هو الالين دو في ما بين في بي و في ا، يعني ما بين في ا و في بي غيخرج لينا هو الالين ديال في بي سور في ا، حيت الالين دو في بي ناقص الالين دو في ا راه هي الالين دو في بي سور في ا. اذا هنا غادي نرجع شنو هي الكوانتيتي دو شالور هي موان لو طرافاي. اذا الكوانتيتي دو شالور ما بين ليطا ا و ليطا بي هي موان لو طرافاي ما بين ليطا ا و ليطا بي. هنا ضرب هذا في الموان، يعني غتعطينا هي ار تي ا الالين ديال في بي سور في ا. ودابا ما عليه الا ندير لابليكاسيون نيميريك باش نخرج القيمه. اذا كوانتيتي دو شالور ايشونج ما بين ليطا ا و ليطا بي شحال كتساوي ليا؟
ار هي 8.32. بالنسبه للتي ا راه هي 500. وهنا الالان ديال في بي على في ا. شنو هي في بي؟ في بي هي 2 لتر. 2 لتر على 1 لتر هي 2 على 1 ياك. اذا هنايا الكوانتيتي دو شالور ما بين ليطا ا و ليطا بي اش كتساوي 8.32 مضروب في 500 مضروب في الالان ديال 2. القيمه هي شحال؟ هي 2883.49 يعني فاصلة 5. هادي باش بالجول. هادي هي الكوانتيتي دو شالور ايشونج اونتر ليطا ا اي ليطا بي. اذا هنايا كيو ا بي هي 2883.5. دابا ندوزو الكوانتيتي دو شالور ايشونج ما بين ليطا بي و ليطا سي. كي داير ترانسفورماسيون ما بين ليطا ا و ليطا بي ولا ما بين ليطا بي و ليطا سي، يعني دابا غادي نجبد كي بي سي ما بين ليطا بي و ليطا سي راه كاينه البريسيون ايكالا كونستون. يعني هنايا غادي نخدم بالديفيرونسيال اللي فيه سي بي، يعني دي ديال كي كتساوي ليها هي ان سي بي ام لا شالور مولار فوا دي دو تي هنا بلس اش فوا دي دو بي. البريسيون كونستون ما بين ليطا بي و ليطا سي يعني هادي زيرو، يعني اش كتبقى تساوي ليا هي ان سي بي ام فوا دي دو تي. يعني من هنا الا بغيت دابا كيوب بي سي هي لانتيغرال ديال دي ديال كيوب بي سي، يعني لانتيغرال هادي هنا ان سي بي ام غتخرج و ان. لاحظ معايا بلي ان نومبر دو مول راه هو واحد، هنا بين قوسين ان كتساوي واحد مول، يعني غتبقى ليا سي بي ام ياك فوا لانتيغرال ديال دي تي ما بين التي بي و تي سي، يعني هي سي بي ام هنا انتيغرال دي تي هي تي وعوض التي سي ناقص تي بي. نديرو لابليكاسيون نيميريك فكيوب بي سي شحال تخرج لينا؟ هنا سي بي ام المعطيات تقدر يكون عاطيها لك ما عطاهالكش تخرجها بالغولاسيون دوماير ما عطاهالناش، ولكن عطانا الكوفيسيون دو لا بلاص. قال لك بلي الكوفيسيون دو لا بلاص غاما اللي هو سي بي ام على سي في ام يساوي 1.5 وكنعرفو 1.5 وكنعرفو بالغولاسيون دوماير ان سي بي ام ناقص سي في ام كتساوي لينا ار. يعني انطلاقا من هنا بغيت ندخل الكوفيسيون دو لا بلاص، فهنا سي بي ام شنو هي؟ هي غاما فوا سي في ام، غاما فوا سي في ام ناقص سي في ام ايكالا ار. يعني من هنا سي في ام شنو هي؟ سي في ام راه هي ار سور غاما موان زان. مزيان. و سي بي ام شنو هي؟ هي غاما في سي في ام. اذا هذه هي سي في ام. فين غنكتبوها مثلا؟ سي في ام ها هي ار سور غاما موان زان. صافي. وبالنسبه للسي بي ام راه هي غاما فوا سي في ام. حنا شنو محتاجين هنا؟ محتاجين سي بي ام. اذا غنجي ندير لابليكاسيون نيميريك هنا. سي بي ام هي غاما فوا سي في ام، يعني هنا 1.5 اللي هي غاما. سي في ام شنو هي سي في ام؟ ار اللي هي 8.32 مقسوم على ايش؟ على غاما ناقص 1، يعني 1.5 ناقص 1. عامل تي سي شحال هي تي سي؟ تي سي هي 250 ناقص تي بي اللي هي 500. يعني القيمه هنا ديال كيوب بي سي شحال غتساوي ليا؟ حاسبو هنا 1.5 مضروب في 8.32 مقسوم على 1.5 ناقص 1 مضروب في 250 ناقص 500. القيمة هي ناقص 6240 ناقص 6240 جول. هذه شنو هي؟ هذه هي كيوب بي سي. اذا هنا غادي نكتب عندي كيوب بي سي وبقى لنا الترانسفورماسيون ما بين ليطا سي و ليطا ا كي داير راه ايزوكور. اذا بالنسبه ليا هنا هاد كيوب بي سي
كتساوي ليا هي ناقص 6240 جول. شنو بقات ليا؟ بقات ليا اخر وحده اللي هي كيو سي ا، ترانسفورماسيون ما بين ليطا سي وليطا ا راه ترانسفورماسيون ايزوكور. اذا بالنسبه ليا هنا كيو سي ا نبدا بالديفيرونسيال ديالها، ترانسفورماسيون ما بين ليطا سي وليطا ا راه ايزوكور، انا غنخدم بالسي في ان. هنا دي ديال كيو ما بين ليطا سي وليطا ا هي ان سي في ان دي تي بلس ال فوا دي في، حيت انا ال هي بي. هنا لاحظ معايا بلي ان هي واحد مول غادي تعوض، وهنا ترانسفورماسيون ما بين ليطا سي وليطا ا راه ايزوكور، يعني هاد دي في كتساوي زيرو. يعني هنا دي ديال كيو ما بين ليطا سي وليطا ا شحال تساوي ليا؟ هي سي في ام. شنو هي سي في ام؟ راه هي ار على غاما موان زان فوا دي دو تي. اذا هنا كيو سي ا غتدخل لانتيغرال هي ار سور غاما موان زان لانتيغرال ديال دي تي ما بين ليطا سي يعني ما بين تي سي وليطا ا يعني تي ا. يعني هادي راه هي ار سور غاما موان زان عامل شنو؟ تي ا ناقص تي سي. اذا بالنسبه ليا هنا كيو سي ا غدير لابليكاسيون نيميريك 8.32 على 1.5 ناقص 1 عامل تي ا. شحال هي تي ا؟ هي 500 كيلفن ناقص تي سي. شحال هي تي سي؟ هي 250. اذا بالنسبه لهنا 8.32 مقسوم على 0.5 الحمد لله مضروب في 250، حيت 500 ناقص 250 هي 4160. اذا كيو سي ا راه هي 4160 جول. هذه هي كيو سي ا. اذا غنكتب عندي هنا، حيت طلب مني حتى لو طرافاي او كور دو سيركل غنحتاج فيه هادشي اللي جبت هنا، يعني هاد لي كونتيتي دو شالور اللي جبت او كور دو سيركل. اذا كيو سي ا راه هي 4160 جول. هنا السيركل موتور يعني الكوانتيتي دو شالور ولا لو طرافاي او كور دو سيركل راه خصو يخرج سالب، حيت هذا راه السيركل موتور هو كيفقد داك الشغل. اذا هنا لو طرافاي او كور دو سيركل غادي نستعمل البروميير برانسيپ دو لا تيرموديناميك او كور دو سيركل، حيت عندي لي كوانتيتي دو شالور او كور ديال السيركل كامل. يعني بالنسبه ليا هنا البروميير برانسيپ de la thermodynamique au cours de cercle. هنا دلتا U au cours ديال السيركل شحال كتساوي؟ زيرو صافي. يعني بالنسبه ليا هنا كي لو طرافاي ولا الكوانتيتي دو شالور au cours du cercle بلس لو طرافاي au cours du cercle شحال تساوي؟ زيرو. يعني لو طرافاي au cours du cercle هو موان الكوانتيتي دو شالور au cours du cercle. يعني لو طرافاي او كور دو سيركل هو موان شنو هما لي كوانتيتي دو شالور او كور دو سيركل؟ هي كيو ا بي زائد كيو بي سي زائد كيو سي ا. يعني هنا كيو ا بي زائد كيو بي سي زائد كيو سي ا. اذا بالنسبه لهنا لو طرافاي او كور دو سيركل شحال تساوي؟ هي ناقص كيو ا بي هي 2883.5 زائد كيو بي سي اللي هي ناقص 6240 ناقص 6240 وهنا زائد كيو سي ا اللي هي 4160. اذا بالنسبه لهنايا لو طرافاي او كور دو سيركل غندير غير لابليكاسيون نيميريك، يعني هنا 200 ولا 2883.5 ناقص 6240 زائد 4160 هي ناقص 803.5 ناقص 803.5 بالجول. اذا هذا هو لو طرافاي او كور ديال او كور ديال السيركل. اذا لو طرافاي او كور دو السيركل راه هو هذا. اذا هنا غادي نكتبو عندي لو طرافاي او كور دو السيركل راه هو ناقص 803.5. ندوزو للسؤال الموالي دابا. شوفوا السؤال شنو قال لنا.
قال لك في السؤال 4 دوني ليكسبرسيون اي لا فالور دو روندومون دو سيت ماشين. غادي نجبدو الغوندومون بالنسبه لهاد الماشين تيرميك هادي. اذا بالنسبه لينا حنايا شنو كنعرفوا على ليكسبرسيون دو روندومون؟ نعطيو ليكسبرسيون نجبدو شحال هي هاد الغوندومون ديال هاد الماشين بالنسبه للسؤال رقم 4. اذا السؤال رقم 4 شنو كنعرفوا على الغوندومون؟ راه هي موال لو طرافاي او كورت سيركل مقسوم على كيشود. وشنو هي كيشود؟ راه هي لا سون ديال لي كوانتيتي دو شالور بوزيتيف. شنو هما لي كوانتيتي دو شالور بوزيتيف عندي كيو ا بي وعندي كيو سي ا. يعني كيشود هي كيو ا بي زائد كيو سي ا. ولا حسبنا القيمه يعني 2883.5 زائد كيو سي ا اللي هي 4160. القيمه شحال هي 7043.5 7043.5 جول. هذه هي كيشود. اذا بالنسبه للغوندومون او كورت سيركل شحال هي؟ هنا موال لو طرافاي او كورت سيركل يعني ناقص مع ناقص هي زائد. يعني هنا 803.5 مقسوم على 7043.5. اذا الغوندومون او كورت سيركل شحال تخرج؟ 803.5 مقسوم على 7043.5. القيمة هي 0.11. 0.11. هذه هي الغوندومون او كور ديال السيركل. راه كتكون محصورة ما بين 0 و 1. السؤال رقم 5 قالك لو travail développé par la machine précédente est utilisé pour faire fonctionner une machine frigorifique de coefficient de performance. شنو هو الكوفيسيون دو بيرفورمانس؟ هذا هو نفسو داك ليفيكاسيتي ديالو صافي ما يدوخكش. قال لك ديتيرميني لي كوانتيتي دو شالور ايشونج افيك لي سورس فروا اي لي سورس شو. اذا هنايا غادي نحتفظوا بهذا لو طرافاي او كور ديال هاد السيركل موتور. هاد لو طرافاي هذا اللي فقدوا الموتور اكتسبوا واحد الريسيبتور صافي اللي هو عباره على فريغوريفيك. يعني هنايا بالنسبه للريسيبتور اللي عندنا دابا شنو هو لو طرافاي ديالو؟ هو زائد هاد القيمه حيت هو اكتسبو. اذا هنا باش نتسبب السؤال 5 والاخير عندنا لو طرافاي او كور ديال السيركل ديال داك الموتور ولا ديال داك الريسيبتور اللي هو فريغوريفيك. يعني اكتسب هاد لو طرافاي يعني غيولي بقيمه موجبه 803.5 جول. وعنده داك السي او بي اللي هو الكوفيسيون دو بيرفورمانس اللي هو 2.5. هذا راه هو نفسو ليفيكاسيتي ديالو. هنا عندنا فريغوريفيك ياك فريغوريفيك. فشنو كنعرفوا حنايا على ليكسبرسيون ديال ليفيكاسيتي هاد السي او بي بالنسبه للفريغوريفيك؟ هنا غادي نشوف ليكسبرسيون بالنسبه لي ماشين تيرميك. عندنا ليفيكاسيتي بالنسبه للفريغوريفيك هي كيف خوا علاش على لو طرافاي او كورت سيركل ياك. هي كيف خوا على لو طرافاي او كور ديال السيركل. يعني من هنا الا بغيت كيف خوا واللي كتكون بوزيتيف راه هي سي او بي داك ليفيكاسيتي اللي هي الكوفيسيون دو بيرفورمانس فوا لو طرافاي او كور السيركل. يعني هنايا كيف خوا شحال كتساوي ليا كيف خوا؟ هي 2.5 فاش لو طرافاي او كور السيركل اللي هو 803.5. يعني بالنسبه لهنا كيف خوا شحال كتساوي؟ حسبوا القيمه 2.5 مضروب في 803.5. الا بغينا نحسبوا هنا القيمه كتخرج لنا هي 2008.75 جول. هذه هي كيف خوا. بغينا كيشوت شنو كنعرف؟ كنعرف بلي دلتا يو او كور ديال السيركل شحال كتساوي 0. يعني ان لا شالور او كور السيركل بلس لو طرافاي او كور السيركل كيساوي 0. مزيان. وحنا شنو هي لا شالور او كور السيركل؟ راه هي كيف خوا بلس كيشوت. هنا بلس لو طرافاي او كور السيركل كتساوي 0. عندي كيف خوا وعندي لو طرافاي او كور السيركل. شنو خصني كيشوت؟ كيشوت راه كتكون نيجاتيف. يعني من هنا كيشوت راه تكون هي ناقص لو طرافاي او كور السيركل ناقص كيف خوا. يعني كيشوت بالنسبه ليا هنا لو طرافاي او كور السيركل هنا ناقص 803.5 ناقص كيف خوا اللي هي 2008.75. اذا بالنسبه ليا هنا الا بغيت كيشوت شحال تخرج لي القيمه ديال كيشوت من بعد الحساب؟
كي شود ناقص 803.5 ناقص 2008.75. وقيمة شحال هي ناقص 2812.25 جول. إذا هذه هي كي شود. مزيان. هذه كيف هو وهذه كي شود. كي شود راه دائما كتكون نيجاتيف بالنسبه للفريغوريفيك، وكيف هو راه كتكون بوزيتيف. اذا كنكونوا سالينا هذا التمرين هذا، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للثيرمو ديناميك.